السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في يوم عرفة في مثل هذا اليوم وقف النبي صلى الله عليه وسلم خطيبا بالناس وهم وقوف بعرفة. ومما قال النبي صلى الله عليه وسلم في خطبة: أيها الناس، إن دماءكم وأموالكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. ألا كل شيء من أمر الجاهلية تحت قدم موضوع، ودماء الجاهلية موضوعه وربا الجاهلية، وأول ربا أضع ربا العباس بن عبد المطلب، فإنه موضوع كله. أيها الناس، قد تركت فيكم ما لم تضلوا بعده إن اعتصمتم به، ألا وهو كتاب الله. أيها الناس، إنكم مساءلون عنه، فما أنتم قائلون هنا 140,000 يردون على النبي صلى الله عليه وسلم بصوت واحد: نشهد أنك قد بلغت وأديت ونصحت. فرفع النبي صلى الله عليه وسلم إصبعه السبابة إلى السماء وقال: اللهم اشهد، اللهم اشهد، اللهم اشهد بأبي أنت وأمي يا رسول الله، ونحن يا رسول الله بعد مرور 1400 سنة نشهد أنك قد بلغت وأديت ونصحت صلى الله عليه وسلم. يا حبيبي يا رسول الله، في هذا اليوم نزلت آية وهي: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.